إدراج الخلايا. نلاحظ في الجدول التالي وجود خطأ في رصد الدرجات في مادة التربية الإسلامية، مما ترتب عليه فقد درجة الطالبة منى خالد. وعند مراجعة الكشف تبين أن وجود الخطأ ابتدأ من عند الطالبة بدرية ناصر، وكل ما نريده الآن هو إدراج خلية جديدة للطالبة بدرية ناصر في مادة التربية الإسلامية. نضع المؤشر في الموقع المطلوب، ثم نقوم باختيار أداة إدراج الخلايا، فيظهر صندوق المحاورة التالي. يحتوي صندوق المحاورة على عدة خيارات، منها إزاحة الخلايا لليسار، وإزاحة الخلايا للأسفل، كذلك صف بأكمله، وعمود بأكمله. نترك الخيار الافتراضي وهو إزاحة الخلايا للأسفل، ثم نقوم بالضغط على زر موافق. نلاحظ إدراج الخلية الجديدة عند الطالبة بدرية ناصر، ونقوم بإدخال الدرجة الصحيحة للطالبة. حيث كما نلاحظ اكتمال جميع الدرجات لدى عمود مادة التربية الإسلامية.